لا لا، عندك الحق، لكن ماشي لهذا الحد بعدا. شحال ما عندي وترنت، راكي عارفه باللي راجلك يلحق قد قد، ما راهو قايب مصروف في البيت الا بصعوبة، يلزمك تفهمي. عندك الحق يا اختي، لكن لاش اللي هو راه يصيب الدراهم باش يروح للسينمات والملاعب؟ كيما راه يصيب الدراهم من روحو لازم يخصص لي شوية، لا شوية لي انا باش نروح لسيدي يحيى والحمام الوان. وما رانيش نقول على حمام ريغه، هذاك شوية بعيد. انت جا حمام الوان نتاعك ها؟ راكي تشوفي. ومع هذا poste télévision ما قلتلوش عليه باش يشريهولي. مع هذا البيعة ديالو سهلة مهله، ما كاش الحانوت اللي ما راهش تبيعوه بالدين ويقدر يدفع حقه بشوية بكل شهر. هو مع هاد المراة دايما نحكي حكاية واحدة، اذا ماشي حاجة واحدة اخرى. هي عنده الحق، واش تحبي؟ انت راكي بعدا كثرتي، انت راكي شابه وصغيره، ما يلزمكش دايما هكذا مشنفه وغضبانه ودايما تشتكي. نشتكي؟ معلوم تشتكي، كل ما نجيو نشوفوكم نصيبكم تدوسوا. وعلاش تدخلي روحك في الشيء اللي خاطيك؟ خاطيني؟ كيفاش خاطيني؟ يا اخي احنا من عائلة واحدة ولا لا؟ لا راك تشوف يا سيدي حميد، على خاطر كي هو وليد عمها دائما تعطيله الحق. لا ما نعطيلوش الحق على خاطر وليد عمي، حبيني ولا كرهيني يا فاطمة، انت اللي طبيعتك ماشي مليحة يا العزيزة. ماشي مليحة ويا عزيزتي، افهموا يا ناس. ايه صحة بركة تسكتي، تقدري على الاقل تتفكري باللي راهم ضيافنا. ضيافنا، لكن هذه ماشي سبب باش تشغل بالشي اللي ما يعنيهاش. ايه واش تحبي نقول لك؟ انا عند بالي نعمل الخير كي ننصحك، وكي رجعتي اليوم تدوسي معايا من اليوم ما زيدش نحط رجلي في دارك. ما تبداش دوخ، ماشي تحبي دائما عندك الحق ولا تغشي. وزيد بزيادة انا اش عندي فيك؟ الدراهم ما راحش يخرجوا من مكتوبي، روحي لامريكا اذا حبيتي. يلا انت حامد، يلا. بركة بركة وما تكونوش مهابل هكذا، بعد على حاجة ما كانش تغشوا. على شي ما كانش، انا كنت حاسبتها كي اختي، وكي رجعت الدعوة هكذا من اليوم ما زيدش نحط رجلي عندها. يلا. سمحوا لنا يا مصطفى، يزلها الغش ما تخافوش، بقاو على خير. ماشي بالسلامة.